حسابهم الدين اركان وصلاة وصيام وزكا. تعاودوا بيناتهم على النهار اللي سجدوا الملائكة الا بوزابا واستكبر. ما كنامنش بالله اللي كتامنوا به نتوما. Yo، السلام عليكم brothers، مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم عند هانزو عاوتاني. المهم عارف كتشوف العنوان وال miniature ما غتكون فاهم والو، ولكن اليوم غادي نشرح لك كلشي تخرج من هذا الفيديو فاهم ال plan كامل. So قبل ما نبداو دير like ودير subscribe، وبغيت نوجه واحد التحية خاصة لجنود الاشعارات. شكون هما هاد الناس هادو اللي كيدخلوا يتفرجوا في الفيديو في اول دقيقة وكيخليو commentaire؟ So هبطوا الدراري اللي كيتفرجوا في اول دقيقه، كتبوا كاملين جيش الاشعارات، كومونتيرات خص يتبلبلوا هاد النهار. وما نطولش عليكم بزاف، نبداو الفيديو ديالنا من بعد ال intro. Yo what's up الخوت، معكم هانزون، welcome back، فيديو جديد سو. في اساطير الكونغ فو باندا نشأ في حي. So الدراري، اليوم جيت نهضر على واحد الظاهرة اللي وليت كنشوفها بزاف وبنادم ما كيعطيهاش اهمية بزاف، واللي هي الالحاد. الناس اللي ما كيامنوش بوجود اله او اللي هما ضد الاسلام بصفة عامه. ماشي سوقي انايا، المشكل ما كاينش هنا، داك الشيء بينك وبين راسك اخويا، دبر مخك. المشكل فين كاين؟ المشكل هو انه كتبارطاجي هاد الشيء وكتنشر هاد الافكار ديالك مع الناس. هذا هو المشكل الصاد. الافكار ديالك خليهم عندك، ما تبارطاجيهمش مع الناس. غتقول لي اش كتقول؟ غادي نقول لك يا بساط، بوز فلو التراكات ديالو كلشي كيعجبو، التراكات نتاع بوز فلو كلشي كيعجبو الطريقة ديال الكتابه، ولكن اللي ما كتلاحظوش نتوما بزاف هو بعض النوطات اللي كيكتبهم داخل track الصاط، اللي كتبين انه الاتجاه الديني ديالو فين كيمشي وداكشي اللي كيفكر فيه والفكر ديالو والمبادئ ديالو، اللي بطريقة او باخرى كتعارض تماما مع الدين ديالنا اللي هو الاسلام. بمعنى اخر نقدروا نقولوا ان بوز الصاط كيميل شوية للالحاد وكيستعمل بعض النوطات اللي ضد الاسلام. ما نمشيوش بعيد الدراري، اخر track ولا اخر EP حطها بوز فلو غير هذه واحد اليومين، في واحد ال track حط واحد النوطه اللي قال فيها: كتقدس غير في حكمنا تاريخ بادي بطولة فيها الصلعوم الزعيم. بمعنى انه القصة ولا الحكاية بدات بصلعوم. بزاف الصاد كيقولوا كيفاش شنو، ما عرفوش يأولوها، ولكن التفسير الصحيح هو كلمة صلعم كتعني صلى الله عليه وسلم، هي اختصار تاع هاد الجمله، فمعناه هو باين، هو قال لك يعني القصة كيفاش كتستنى. المهم معناه استهزاء باش نكونوا متفقين. الصلعوم كتعني الرسول صلى الله عليه وسلم، هو سماها الصلعوم، هنا كاين استهزاء. فشنو بان لكم الدراري؟ الا بانت لكم شي حاجة اخرى من غير هذا الشيء خليوها لي في كومونتيرات. المهم انا غير نبغي غير نوجهكم الدراري باش ما تطيحوش في الغلط. هنا صلعوم، بنادم غادي يبقى غادي دايرها في الكيت وكيتمزك وفرحان. اش كدير اصاحبي؟ الله يهديك، تدي الذنوب على جوج جهات، تمزك الموسيقى حرام وتسمع اساءات واهانات الرسول، حشومه والله الا حشومه، والله ما لقيت ما نقول الدراري والله. المهم انا غير كنعاون نبين لكم الحقيقة ونوريكم شنو كتسمعوا ولا شنو كتبارطاجيو بيناتكم، هادشي اللي كاين الصافي. انت مسلم ما تقدرش تقول ديك الهضره. نعطيو واحد المثال والعياذ بالله. المهم واحد النهار بوز فلو كان مكلاشي مع فيغوشين وهو يحط له واحد النوطه فين شبه راسو، ما عرفتش الصوت كيفاش غادي نقولها لكم، ولكن المهم كاملين غتكونوا عارفين القصة تاع سيدنا موسى حيت هو كليم الله. شنو دار بوز فلو؟ شبه فيغوشين بانه هو سيدنا موسى. المهم الساط تكونوا فهمتوني، انا ما بغيتش ندخل الساط ندي الذنوب ولا شي حاجه، ولكن شوف. يا كي موسى فرح بجوابي خلع صباطك راك في الوادي. استغفر الله استغفر الله الدراري. المهم ال plan غادي تقول لي لا وراه ما قصدش راه métaphore. خويا ما كاينش métaphore في الدين. تقول ليش ما تستعملش الاسلام في ال métaphore؟ الساط بعد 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 بعد، نسى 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 نسى. تقول لي métaphore، لا كنت عباد بحال دوك العباد تاع الياس كيما دار هو ديك الفضيحة اللي دار شوه القران وحرفو. ما تجيش انت يا الساط دير نفس الطريقة مع بوز، حيت انا كنعطيك الدلائل الساط. المحقق هانزو كيجيب لي ال dossier كيحطو لي فوق الطابله كيقول لي هاك تقي على بنادم. So ما تجيش الساط انت تبقى دير لي ديك العباده، حنا كنعبدو غير الله اخويا، هنا ما كنعبدو حتى شي حاجة اخرى. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. يا رب العالمين. تجي تهضر معايا بشي طريقه اخرى ولا تقول لي oh لا ما قصدش لا ما دارش، شوف حتى واحد ما كيعلم النية الا الله. سالينا صاط، خونا قال هاد الهضرة ولا ما قالهاش؟ قالها. سالينا، اسمع الصوت هاد النوطه عاوتاني. ما كنامنش بالله اللي كتامنوا به نتوما، ما كنامنش بالله اللي كتامنوا به نتوما. كيفاش الصوت ما كتعبدش الله اللي كنعبدو حنايا؟ اشرح لي. يلاه قاعد تقول لي métaphore، غادي نصرفقك عاوتاني. ما كاينش métaphore الصوت في هذا الشيء، استعمل تعبير مجازي في اي حاجة بغيتي الا في هذه الطريقة، هذه طريقه غير سليمة. باش تقول لي فيلسوف، شوف الساط راه شوف الحلال بين والحرام بين. بما اننا ذكرنا الحلال والحرام، سمع شنو قال الساط بوز فلو على الحلال والحرام. العيشة المغربي وانت واحد بين الحلال وحرام، غير زبطلها مزيان وقول لي القضاء والمص. قال قصة المغاربة حاصلين في الحلال والحرام، يعني حاصلين في الدين وكيقلبوا شنو واش حلال واش حرام، وحنايا زعما بهذه الطريقة غادي ما نديروا والو في حياتنا. المهم شوف، راه كلشي باين، بلا ما تجيش تفلسف عليا تطلق عليا ديك الفلسفة ديالك. اش بان لكم الدراري في هذا الموضوع؟ انا بصراحة انا ضد هذا الشيء وما كنسيبورتيش هاد البلانات، ما كنسبورتي la pose لاي واحد كيبارطاجي هاد الافكار في الويب المغربي ولا مع الناس، بحيث بكل بساطة انت les fans ديالك هما شباب مازال كيتعرف، مازال كيتعلموا، مازال كيبحثوا، so انت عندك واحد التاثير وقادر انك تخرج عليهم وتديهم للهاويه. so حذاري الدراري من هادشي اللي كتسمعوا، ما تسمعوش، ما تثيقوش في اي واحد، ما تخليوش انسان بحال هكا يولي قدوة ديالكم. مجرد موضوع كما كتعرفوا انا كنناقش مواضيع وافكار وشخصيات واي حاجة كتوقع في الويب كنناقشها، وهذه وجهه النظر ديالي الصاط. وحدي راسك انت، انا كندير فيديوهات غير باش نوجه الصاد داكشي اللي يعني كنعرفو كنحاول نوجه به الناس، داكشي اللي عارفو صاد كنحاول ننبه ولا نوجه ولا نعطي بعض النصائح للشباب اللي بحالي حتى انا باش ما يطيحوش شي نهار في شي غلط ولا شي plan. مازال ما كملناش الدراري، كاين بزاف ديال النوطات اللي كيقولهم بوز فلو في التراكات ديالو، خليكم مع واحد جوج نوطات اخرين. شي كزاناكسات في الدين جاي نشر في الالحاد، بسم الله مغزل في الجارية وقاتل شعوب ناتهم على النهار اللي سجدوا الملائكة الا بوزا باوز تكبر. so كما كتشوف الدراري هنا ما عندك ما تزيد تهضر، كنظن انه صرفقتك بالدلائل من كل جهات، من كل بلاصة صاب اليمنى ولا يسرى. so ما تزيدش تهضر معايا اخويا، دوك الافكار اللي باغي تدافع بيهم خليهم عندك، ما عندك شي حاجة ضد هادشي اللي كنقول اجي قولها. باغي تبقى غير تفش وتدور تما وتقول لي ما تقوليش métaphore، ما تقوليش ما كيقصدش، ما تقوليش كيقصد ناس اخرين. خونا قال هاد الهضرة ولا ما قالهاش؟ قالها، سالينا. قال لك ما كنعبدش الله اللي كتعبدوا نتوما، ما تقوليش métaphore اخويا. قال الله كاين كنعرفوا حنا اله واحد. سالينا اخويا الهضرة، ما تزيدش تهضر معايا. هادشي اللي كاين الدراري في هذا الفيديو، حضروا راسكم من هادشي اللي كيتبارطاجا في الويب، وحاولوا دائما انكم تواجهوه بالحقيقه، وديما عطيو الدليل القاطع، وديما حاولوا تقلبوا مزيان قبل ما تاخذوا القرار ولا قبل ما تتبعوا شي واحد. وهادشي اللي نقدر نقول لكم الدراري. كان معكم هانزو، تلاقاو في الفيديو الجاي وتهلاو.